كما كتشوفوا، اليوم كانت واحد المسيرة وقفه في الرباط على القضية الفلسطينيه، الاسر الفلسطينيه، وجاو المغاربة من مختلف المدن. وكما كتشوفوا، انا كنت عيان، كنت باغي نمشي تضامنا مع اخواننا في فلسطين، الاسر الفلسطينيه. وكذلك حكيم زياش الصور ديالو حاضره في المسيرة اللي دارت اليوم في الرباط. كما كتشوفوا، حكيم زياش محبوب الجماهير المغربية، حكيم زياش حاضر بالصور ديالو في قلوب المغاربه، كما كتشوفوا في قلوب المغاربه. تحياتي لكم، وكما كتشوفوا تحية لعشاق حكيم زياش. شوف، هي حكيم زياش محبوب الجماهير. اللي قلتي لي حكيم زياش تيقول لك هذاك السيد راه محبوب الجماهير، كبير صغير، دري صغير، عزيز لي حكيم زياش. سبحان الله، ربي عاطيه واحد المحبة لقلوب الناس. المهم، تحياتي لكم وتحية لجميع المتابعين، وكان معكم امين الفلاحي، وتحية كذلك عشاق حكيم زياش، تحياتي.